السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم استفادة عامة مع معلومة جديدة ومع فيديو جديد ومع إفادة جديدة. قبل ما ندخل في تفاصيل هذا الفيديو ما تنساوش تشتركوا وتضغطوا على الجرس باش توصلكم كل إفادة وكل فيديو جديد، ودعمونا بواحد like للفيديو باش هذا الفيديو يوصل لواحد القدر ممكن ديال الناس. في هذا الفيديو هذا تم رصد أن رادارات جداد داروا ديال تحديد السرعة، رادارات من مستوى عالي جدا داروهم كما كتشوفوا في الفيديو، فانتبهوا جدا من هاد الرادارات هادو. فكثير ديال الناس ما كيعرفوش ان هادو رادارات، فكيبان لهم عادي بحال شي شكل محطوط ولا بحال شي regard ولا بحال شي كما تنقولوا شي مكانه ديال الضو ولا شي حاجة. فهذا رادار جديد تيرصد السرعة ديال السيارات وتيرصد الناس اللي كتهضر في التليفون وكيرصد حزام السلامة. المهم كيرصد جميع انواع المخالفات اللي ممكن سائق ديال شاحنة ولا سيارة ولا كيف ما كان هذا السائق يديرها. في هذا الفيديو هذا بغيت غير نقول لكم ان هادو هما رادارات جداد، كونوا على دراية بالموضوع وكونوا انتبهوا وردوا البال وعلموا الناس اللي مازال ما عرفوش ان هادو راه رادارات، حيت شحال من واحد كيدوز حداه وما كيعرفوش. فهاد مازال ما تم التعميم ديالهم على صعيد المملكة وعلى المغرب كامل، فبداو بهم في بعض البلايص. كنتمنى انكم تستافدوا من هذا الفيديو وتعرفوا وتعلموا اصحابكم بهذه المعلومة هذه.